من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا وحدائق وأعنابا وكواعب أترابا. إن للمتقين مفازا وحدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا مهاجا لا يسمعون فيها جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. لا يسمعون